بوميلود. وياسين، السلام عليكم clients زوينين، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. اليوم الموديل اللي كلشي كيسول عليه راه عاد جا هاد البياسات، ها هما اللوينات ديالهم. قرب ليا باش ال clients يشوفوا. كاين عندنا فيه من double XL، كاين اكبر taille هي 46 60، كاين les tailles ديالهم كاملين. كاين عندنا عاوتاني في هاد اللوين هذا. كاين اللوين بحال هكا، هاد اللوين هذا، كاين اللوين هذا، les tailles ديالو كاملين كاينين. كاين عندنا البحال تا هو راه فيه les tailles. ها هو كيفاش كيجيو، بونجا كتجي خاوية. هادو فيكتوريا ديال اسبانيا، les tailles ديالهم كاملين كاينين. كاين عندنا هاد اللون عاوتاني هذا، ها فيه les tailles ديالو كيجيو واعرين، اللبسه كيجيو خطيرين. عندنا هاد البيض هذا، بالنسبة لا بغى شي واحد شي حاجة راه يتواصل معنا، نخلي لكم رقم التليفون في الوصف. كاين الابيض هذا راه فيه les tailles تا هو ديالو كاملين. la taille ديالو كتبدا من 36، اكبر taille هي 46. عندنا هاد اللوين هذا، بحال هكا، تا هو فيه من 36 حتى 46 هي اكبر taille، 46 105. بالنسبة كاين عندنا السوتيان ديال الرضاعة ديال القطن، العيالات اللي كيبغيو السوتيان ديال الرضاعة هذا كيجي بحال هكا قطن، هذا فيه اللوينات ديالو كيتفتح من هنايا ديال الرضاعة. هذا الطريقة ديال الفتح ديالو راه فيه اللوينات، فيه الابيض والباج والكحل اللي جاو فيه، في ثلاثة الالوان. هنا كاين جا عندنا شوميزه ديال اسبانيا، شي حاجة واعرة، ماركة اسبانيا، راه فيه اللوينات وفيه العدد ديالو. بالنسبة للبسه ديالو كيفاش كيجي، شي حاجة زوينة، كيجي مع ال slip ديالو، راه فيه اللوانات ديالو كاملين. وبالنسبة les tailles مناش كتبدا خويا مينو؟ les tailles من ال médium، من ال médium حتى ال XL، XL هي الكبيرة ديالو، يعني الرقيق يلبس والغليظ يلبس تا هو، كلشي déjà عند شوب ميلود كلشي يلبس. هذاك الشيء اللي بغينا حنا. كاين عندنا هاد اللوين هذا اللي وريناكم، كاين هاد اللوين هذا الثاني، الموف هذا خطير هذا الثاني باش كيجي ال slip ديالو، ال slip ديالو كيجي string بحال هكا. كاين عندنا ال bleu marine عاوتاني ديالو كيجي بحال ما هكا. الله يبارك، اللوانات موجودين. كاين هاد ال rose هذا، كيجي بحال ما هكا، كيجي في اللبسه خطير، راه كيتيرا شوية، والثوب ديالو satin، satin رطب شوية، ماشي ال satin الاصلي، هذا سيطين. كاين موديلات ديال السيطين عاوتاني شي حاجة واعرة بحال ما هادو، هادو ماركات مزيانين عاوتاني ديال اسبانيا، satin deux pièces. هادو غنكملو معاهم اللوانات ديال هادو. كاين الموديل هذا اللون ديالو كحل، يعني اللوانات راه كاينين موجودين. وكاين عندنا الابيض، الابيض ها هو كيفاش كيجي تا هو خطير. بالنسبة للعريسات مرحبا بكم، بغيتو شي حاجة تواصلوا معنا وراه نصيفطوا لكم الموديلات كاملين اللي كاينين. بالنسبة للتوصيل راه كنديروا داخل مكناس وخارج مكناس. راه فيه تقريبا الوانات ديالو كاملين. جا عندنا واحد الموديل خطير هذا بالشورت هذا الثاني، فيه ال fourrure من هنايا، فيه اللوانات ديالو تا هو كاملين. اليوم روين. كاين هذا ال peignoir كيجي بحال ما هكا، هذا ال peignoir ديالو. وكاين عندنا هذا الشورت بحال ما هكا كيجي راه كيتيرا. وفيه هاد ال donné هذا كيجي 3 pièces بحال ما هكا راه كيتيرا. اللوينات ديالو كاين عندنا الاحمر هذا، وكاين الابيض. بالنسبة للعرايسات الابيض راه موجود، وكاين الكحل هذا. كاين هذا ال rose هذا، كاين هذا الكرونه، كاين هذا الزريرق ديالو. كاين عندنا هذا الموديل هذا كيجي طويل بحال ما هكا. بالنسبة للبس ديالو كيجي بحال ما هكا، هذا كيجي طويل حتى الثوب راه زوين ديالو، ملاس تقريبا بحال السيطان. هاهما اللوينات ديالو، كاين هذا الزرق خطير حتى هو. كيجي فيها ال peignoir هذا بحال ما هكا. فيه حتى الكيلوط ديالو، وكاين عندنا ال donné ديالو كيجي طويل، فيه اللوينات ديالو كاملين. كاين الزرق ديالو كامل ديالو. كاين عندنا هاد الكرونه هذا، كاين ال rose هذا، كاين الابيض. كاين اللوين هذا. افتح لينا خويا مينو داك اللوين. مرحبا. هذا كيجي بحال ما هكا طويل، هذا اللوين ديالو بحال الشكل اللي وريناكم في الماركة مع ال peignoir ديالو. ال peignoir تا هو راه طويل، يعني هادو غير اللوانات ديالو. هذا اللوينات اللي كاينين فيه. كاين عندنا واحد الشكل اخر عاوتاني كيجي بحال ما هكا، هذا هو الديكور ديالو في الماركة هنايا لبوس كيجي واعرين، وراه فيه اللوينات ديالو كاملين. كاين عندنا الكرونه هذا، ميلود ياسين ميلود شنو وصل عليك انت خويا؟ مصدعين الدريات الانستغرام ديالي اخويا، صيفطهم عندي يقول لهم يدخلوا عندي، مصدعيننا كاع، يقول لهم يديروا shop ميلود يدخلوا. مرحبا بكم كاملين كاينين shop ميلود 06. التشكيلات هذا قول لهم النمرة. بالنسبة للنمره 06 37 17 08 20، غنخليها لكم في الوصف ضروري. كاين عندنا الكحل هذا، كاين ال rose هذا، كاين عندنا هذا الموديل عاوتاني بال peignoir يجيو واعرين عاوتاني. بالنسبة الموديل هذا راه فيه اللوانات كما وريناكم كاملين ديالو، فيه ال peignoir ديالو. ال peignoir كيجي بحال ما هكا، راه فيه الكمام ديالو بحال ما هكا. اللوانات كاملين كاينين ديالو. كاين عندنا عاوتاني الموديل هذا، فيه اللوانات ديالو كاملين. هذا غير pièce وحده بلا peignoir بال culotte ديالها. كتجي بحال ما هكا. كتجي خطيرة في اللبسه ديالها. بالنسبة للبسه ديالها هي في الماركة هنايا ملبوسه، توي فيها واعر. بالنسبة للوانات ديالها ها هما اللوانات، الاحمر وريناه لكم، فيها الكرونه حتى هو، كاين عندنا الكحل هذا، كاين هذا الزرق هذا، والبيض ديالو. وال client اللي ما عرفش العنوان، جينا في مدينة مكناس، كاين هذا باب برينا راه معروف في القديم، كاين هاد مول التريات هو راه قريب ليا تقريبا en face معايا، الطريق اللي كدير الباب الجديد، يعني راه العنوان باين. جا مرحبا بكم. بالنسبة هو المحل.